يا خويا شلون بيا وباكر العيد. يا خويا يا خويا شلون بيا وباكر العيد. يا خويا شلون بيا يا ابويا شلون بيا وباكر العيد. ومنو يقل عليك مبارك ايام، منو يقل عليك مبارك ايام. يا ابن امي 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 يا صويحبي يا ابن امي. منو يقل عليك مبارك ايام، 7 ايام وانت مفارق البيت يا ابن امي. 7 ايام وانت مفارق البيت، مجبور ابقى اشوفك بس بالاحلام، مجبور ابقى اشوفك بس بالاحلام. الله يساعد قلب كل من فقد اخ عزيز على قلبه، صديق عزيز على قلبه. والله لا يعوضون، لا والله. يقول لك ليش تبكي على الاخو؟ راحت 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 ايش صبر الروح والخوان، ايش صبر الروح والخوان والخوان والصحبان. راحت راحت وقمت اصفج على الطيبين يا ابن امي. راحت راحت خويا تذكرت ايامنا الحلوه يا ابن امي يا ابن امي. خويا تذكرت ايامنا الحلوه، الراحات الراحت زمان اخذ وين اللي يحن قلبه علي. خويا اخذ وين اللي يحين اللي يحين اللي يحين قلبه قلبه علي يا ابن امي يا ابن امي. خويا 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 دارك اصبحت وحشه وخليه يا ابن امي. خويا اوف خويا اوف خويا يا ابن امي. والله اتألم عندما اقرأ الى الشهداء ايها الاحبة. رحمة الله على روح الشهيد الذي اجتمعنا من اجله. رأيت الكل متأثرين به، رأيت الكل متأثرين به، اخوته اصدقائه. اقول كذلك ايها الاحبة، ويا على احير مني انا اسولف وقت وياك. احير مني انا اسولف وابد وياك، يا كلك معان منين ما اجيك. خويا هنا اذكر ضحكتك واذكر هنا كنت لما انت شاقينا ونشاقيك، كنت لما ما تشاقينا ونشاقيك. لا غايب واقولا بل كان يعود. خويا جا طول الدرب نقعد نتانيك، خويا يمر كل ليل ذكراك على بالي، وعمت عين اللي يقول لك لحظه ناسيك. عمت عين عمت عين عمت عين عمت عين عمت عين اللي يقول لك، اللي يقول لك لحظه ناسيك. احنا فقدنا هواي شهداء اعزاء وفقدنا ابطال. شقول يا اخويا الى كل من فقد اخيه؟ اقول لاخويا كون الموت يتحاكى وحاكي، اخويا كون الموت يتحاكى وحاكي، واقول له اخذ الرد والزين خلي. اي والله واقول له اخذ الرد والزين خليه خليه خليه. أيها الأحبة، بعد الآن سيدخلون كل من فقد أخيه، سيدخل إلى الدار يتذكر هنا جلس الأخ وأناواك. رديت ميس من الأحباب دفناهم يا ويلي حضر التراب. دفناهم يا ويلي حضر التراب، ولدارهم وجهت العتاب، يا دار هلا ليش غياب، يا دار هلا يا دار هلا، يا ناس خلصوا هل الله ولحد، يا دار هلا يا دار هلا ليش غياب. ولكن قالوا للإخوة أنهم فاقدين هذا الأخ الثاني لهم. الله يساعد قلوبكم أيها الأحبة. من بيت واحد فقدت اثنين خوان، أقول صحيح الدهر يا هالناس خوان، وأخذ مني يا ناس ايش كثر، واخذ مني يا ناس ايش كثر خوان. هنا يلي دفنت اثنين، هنا ما هنا يلي دفنت اثنين خوان، خوان انكسر ظهره وبعد شي جبر لي يا ابن امي، يا ابن امي يا ابن امي. ولكن اكو موقف مؤلم بعد ألمني والله، عندما أرى أطفاله يتباكون على أبيهم. هذا موقف مؤلم حقيقة، الله لا يفجع كل ولد بأبيه. الأب عزيز أيها الأحبة، ونحن خاصة مقبلين على عيد، أتاني من بعد يم عتبة الباب، وبعد كلمة يا أبويا المن أقول أنها، بعد ياهو ليش ابقى منحيس بالخوف، وروح بكل وقت بس هو موطنها، بويا وياهو اللي يشتري الهدوم بالعيد بالعيد، بويا ياهو اللي يشتري لي هدوم بالعيد، ويقل للغالية لجلك اجيب انهايا، شلون بلا ابو راح اقضي سنين. اخوان الشهيد، والد الشهيد، أمانة الله عليكم دير بالكم على الأطفال، أمانة الله عليكم.